ترى اللي يسوي زين يصير مو زين، ترى اللي يسوي زين يصير مو زين، يصير مو زين. مو من جيب اسولف، عندي شاهد. قبل كم يوم واحد واقف وياه وهسه يطعن بمكفاي قاعد. الله. وصلت المرحلة ما سووا معروف، لأن مو زين أطلع منه ساعد. الله الله. شلون يلاقي الله اللي عنده وجهين؟ اي والله. هو ابليس عاش بوجه واحد. الله حيدر. شلون يلاقي الله اللي عنده عاش وجهين؟ وجهين. هو ابليس عاش بوجه واحد. النفاق أسوأ ذنب يرتكبه الإنسان. اي والله. ما ينغفر لو ظل عمره ساجد. الله. الما متربي زين ايش تحكي وياه؟ فدوى لحلقك. طبيعية يخونك من يواعد. ما متربي زين. الما متربي زين ايش تحكي وياه؟ طبيعية يخونك من يواعد. الله. بعد ما صير نخلة وأطل الناس، واللي يفرهدني فوق اشتافي قاعد. الله. وبعد لهنا وخلص موسم الطيب، وأبد ويا البشر ما اروح زايد. كنت بعازته لما تنخيت. إيه؟ ركض ثار طلع من عند شارد. الله. بعد ما تدري ياه تنتج عليه. الله. إذا أقرب الناس تشوفه حاقد. الله. سلامتك. الله.